بسم الله الرحمن الرحيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم ويرسل عليكم حفظة إن ربي على كل شيء حفيظ فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وحفظناها من كل شيطان رجيم وكنا لهم حافظين وربك على كل شيء حفيظ وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل وعندنا كتاب حفيظ وإن عليكم لحافظين بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ إن كل نفس لما عليها حافظ